السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد. النهاردة هنتكلم عن موبايل سامسونج اي 71 بعد سنة استخدام، وهل هو يستحق الشراء لسه ولا في مشاكل فيه ظهرت ولا ايه بالظبط. يعني احنا جربناه لمدة سنة، ومعانا دلوقتي من 2020 طبعا من شهر 2 زي اليومين دول كنا جايبين الجهاز دوت لأول مرة، ودلوقتي مر علينا سنة وهنشوف الجهاز هل ينفع ان هو فعلا جدير بانك تشتري جهاز زي دوت في 2021 ولا ايه مشاكله بالظبط. احنا هنتكلم النهارده يعني ان شاء الله على مواصفات الجهاز والمميزات بتاعته والعيوب والكلام ده عشان تقدر تقرر انت في النهاية اذا كنت تقدر تشتري جهاز زي ده ولا لا. اول حاجة هنتكلم عليها على الجهاز التصميم بتاعه. حصل اختلاف كتير قوي بين الناس على موضوع الخامة بتاعة الظهر بتاع الموبايل. طبعا الخامة واضحة جدا انها من البولي كربونايت او البلاستيك زي موبايل A51 اللي نزل قبل الجهاز ده. طيب الخامة ديت هل وحشة ولا مش كويسة ولا ايه؟ فهحب طبعا ان انا تبقى عارف ان الموبايل حجمه كبير طبعا وسمكه رفيع جدا. يعني انت لو لاحظت الجهاز هتلاقيه رفيع ووزنه خفيف، وده بسبب طبعا استخدام الخامات اللي هي البولي كربونايت دي. والخامات دي طبعا لو كانت زجاج بتهيألي كان هيبقى اتخن واتقل من كده بكتير، فده كان هيفرق معاه مع الجهاز كتير يعني. الشكاوى اللي ظهرت عن الموبايل دوت يا جماعه في الخامه انها سهل تتخربش، وده فعلا حقيقي. عشان كده طبعا لازم لما تجيب الموبايل لازم يكون ما تشيلوش خالص من الجراب الشفاف اللي هو معاه ده لو انت ما جبتلكش جراب تاني. تاني حاجه ان انت لازم تركب له سكرين حمايه عشان الشاشه اللي ما تتخربش برضو حتى هو في الجراب. يعني الجراب طبعا هيبقى جراب ظهر، فالشاشه طبعا هتبقى مكشوفه. يعني الشاشه القدامانيه دي هتبقى مكشوفه جدا وسهل جدا انها تتخربش او تتجرح. خلاصة الكلام في موضوع الخامة بتاعة الجهاز ان طبعا ده بيعيب الموبايل الاي 71 ان هو من البلاستيك بسبب فئته السعرية مش اكتر يعني. لان طبعا معظم المنافسين منزلين خامات زجاج محترمة جدا، انما كاستخدام طبعا للبلاستيك ده مع الابعاد الكبيرة دي يعني لو انت استخدامك مش عنيف انت مش هتحس باي مشكلة. لكن طبعا لو انت حاسس ان جهازك ممكن يقع منك بسهولة او كده فانا انصحك ان انت تفكر قبل ما تشتري الجهاز ده. طبعا بيجي لنا بعد كده الكاميرات. في طبعا لو لاحظنا هتلاقيها بارزه شويه، يعني يمكن مش عارف كتير او شويه، لكن في فريم معدن كده حوالين الكاميرات عشان يحميها. وبعد ما بتركب الجراب انت بتحس ان ان في ربع ملي كده بارز من الكاميرات برضو يعني، بس مش هيعمل لك برضو مشكله كبيره ولكن انت هتحسه يعني. ده بالنسبه للكاميرات. نيجي للشاشه طبعا، اللي طبعا سامسونج بتبدع فيها طبعا في عمل في صناعه الشاشات، اللي هم يعتبر يمكن بيتقال عليهم انهم بتوع شاشات اصلا يعني قبل ما يكونوا بتوع موبايلات. بيقدموا دايما افضل شاشه، والشاشه هنا طبعا سوبر اموليد بحجم كبير 6.7 بوصه، بالابعاد الطويله طبعا اللي هي 9 ل 20، والدقه هنا طبعا فول اتش دي بلس. الشاشة طبعا واخدة يعني تصنيف كبير من سامسونج في الفئة المتوسطة اللي شفناه في الاي 51 طبعا، وبنشوفه هنا برضو في الاي 71. يعني شاشة كبير كاملة كبيرة بثقب للسيلفي في النص. هو فعلا هنا كبير شوية، لكن طبعا ده بسبب جودة السيلفي الافضل اللي احنا هنتكلم عنها كمان شوية. الثقب الكبير ده ممكن يضايقك شويه لو انت ركزت معاه، لكن لو انت مش عارف تنساه ممكن تلغيه. يعني تقدر تلغيه في الاعدادات يعني وتضيف شريط اسود كده فوق في الحته اللي هي فيها الثقب ده لو هو هيعمل لك يعني هيضايقك يعني. بالنسبة للألوان طبعا فما فيش خلاف إن الشاشة ممتازة في عرض الألوان طبعا ودرجاتها بدون أي مشاكل، والسطوع ممتاز تحت الشمس، ممتاز ممتاز ممتاز. بالنسبة للحماية طبعا على الشاشة فهي كورنينج جوريلا جلاس 3، ولما تطلع الموبايل طبعا من العلبة بتاعته هتلاقيه متركب عليه سكرينة، فطبعا انت السكرينة دي تعتبر ورق طبعا انت كده كده هتغيرها بعدين يعني. اما بالنسبه للاداء فطبعا الاداء المعالج طبعا الكوالكوم سناب دراجون 730 جي بتكنولوجيا 8 نانو. وطبعا ده يعني وجود يعني معالج بالشكل ده هيدي لك اداء ممتاز، وهو افضل معالج في الفئه المتوسطه اللي هي في 2019 يعني. طبعا في معالجات طبعا طلعت بعد كده في 2020 افضل في الفئه المتوسطه، لكن لكن لسه ما ظهرتش دلوقتي في الموبايلات اللي هي الموجوده حاليا.
المعالج بيقدم اداء كويس جدا، وده طبعا يعني ده حاجه معروفه. آه، بس طبعا لما بتستخدم واجهه سامسونج معاه، اللي هي طبعا بتيجي في باندرويد 10 طبعا، هتحس برضو بتقل بسيط جدا، يعني بيجي كل فين وفين كده، يعني انت ممكن تلاحظه وممكن ما تاخدش بالك منه. بس يعني الوضع طبعا بيتحسن شويه لما بايه مع الوقت انت بتحس بيه، ما بتحسش بالتقل ده يعني. لكن طبعا لازم ما ننكرش ان الاداء هنا احسن بكتير من الاي 51 بمراحل طبعا، لان ده طبعا بسبب ان في فرق كبير في قوه المعالج آه، بين الاي 51 وبين الاي 71. بالنسبه للاداء الرسومي، الموبايل بيشغل ببجي على هاي اتش دي، واللعبه هنا بتشتغل زي الفل بدون اي مشاكل. كول اوف ديوتي طبعا بتشتغل على فيري هاي، واللعبه دي برضو شغاله كويس جدا، وانا عملت فيديو قبل كده عن تجربه الموبايل مع الالعاب دي. والفورتنايت برضو طبعا بتشتغل بشكل رسمي على اعدادات جرافيك متوسطه، واللعبه برضو شغاله كويس جدا وباعدادات جرافيك محترمه. حابب بس افكرك ان لو انت اهتمامك اداء وبس، ان في موبايلات تانية بيقدموا معالج افضل، هيدي لك افضل اداء في بالذات في الالعاب، يعني لو انت يهمك قوي موضوع الالعاب يعني، زي نوفا 5 تي، زي اونر 20. بس طبعا الموبايلات دي مش بتيجي بتجربه الشاشه طبعا السوبر اموليد الممتازه الموجوده في سامسونج، يعني الموبايلات اللي انا بقول لك عليها دي مش موجود فيها الشاشه السوبر اموليد الرهيبه بتاعت السامسونج يعني. بالنسبه بقى لعوامل الامان اللي هنا موجود، طبعا البصمه المدمجه في الشاشه هي يعني احسن من الجيل اللي فات، لكن برضو مش اسرع، مش اسرع حاجه يعني. ممكن مع السرعه والاستعجال لما بتطلع الموبايل من جيبك ما تعرفش تعتمد عليها، يعني مش سريعه معاك، بتحسها مش سريعه يعني. برضو الفيس انلوك حتى يعني تحس ان هو استجابته معقوله كويسه، ولكن مش الاسرع، هي مش اسرع حاجه. يعني ممكن سامسونج تحاول تحل المشكله بتاعت عوامل الامان ديت، اللي هي البطء بتاعها البسيط ده، هو بسيط يعني مش هتحس فيه بمشكله، ولكن نحب طبعا ان هو يكون اسرع من كده يعني. الموبايل طبعا ما فيهوش لمبه اشعارات زي ما قلنا قبل كده، لكن في خاصيه اولويز ان ديسبلاي، اللي هي اللي بتعرض لك كل ايقونات الاشعارات اللي جايه لك. الموبايل بيدعم كل المستشعرات، وكمان بيدعم ال NFC. بالنسبه لصوت الموبايل فهو عالي، هو مش اعلى حاجه بس كويس جدا. بالنسبه لصوت سماعات المكالمات مفيش حاجه اعلى من كده بصراحه، وصوت سماعات الاذن ممتازه مع التجربه اللي احنا بنتكلم عنها. بالنسبه لقوه الشبكه، استخدام طبعا سامسونج للمعالج الجميل قوي اللي هو سناب دراجون ده، خلى الشبكه كويسه جدا. بالنسبه للاستخدام يعني ما واجهتش اي مشاكل فيها، يعني مش هتلاحظ اي مشاكل ان شاء الله في الشبكات يعني. بالنسبه للبطاريه، جايه معاه بطاريه 4500 ملي امبير، مع الاستخدام الفعلي هتدي لك تجربه بطاريه 4000 ملي، بتدي شاشه مفتوحه من 6 ل 7 ساعات لو فضلت مستخدم الموبايل متواصل في يوم كامل من الاستخدام بدون اي مشاكل. بيجي مع الموبايل شاحن سريع 25 واط، وطبعا بيشحن البطاريه بالكامل في ساعه وربع بالظبط لو هي فاضيه يعني. دي سرعه شحن محترمه جدا بصراحه، يعني حاجه جميله جدا مع تجربتي ليها، فدي ما فيهاش كلام بصراحه. بالنسبه للكاميرات، الموبايل جاي باربع كاميرات في الظهر، طبعا الاساسيه بتاعتها 64 ميجا بكسل، والتانية 12 ميجا، والتالتة 5، والرابعة والأخيرة 5 ميجا بكسل برضه. السيلفي طبعا محطوط في ثقب السيلفي بدقة 32 ميجا ممتاز طبعا، والثقب هنا طبعا أكبر شوية من ال A51، لأن الأداء بتاعها عموما كان أفضل من ال A51. معالجة الصور طبعا بتاعت سامسونج بقت ممتازة جدا في الواجهة في أندرويد 10. الصور بتطلع ممتازة جدا، والألوان مظبوطة بالشعرة في معظم الصور، والاتش دي ار طبعا بتاعه جامد جدا جدا. العدسه طبعا الزاويه واسعه، والتفاصيل يعني هتلاحظها جدا ممتازه. تمام. التصوير في الاضاءه بقى الداخليه يعني مش يعني حاجه مش ممكن، يعني انت لما تجربها انت هتستغرب، يعني التفاصيل طالعه واضحه جدا والالوان مظبوطه، ودي حاجه طبعا مش متعودين عليها من سامسونج. اما الصور بالليل الاضاءه طبعا مصفره شويه، والمعالجه ما غيرتش في الاضاءه. حقيقي الموبايل نجح في ده، ونقل تفاصيل اكتر في ظروف اضاءه صعبه نسبيا. بالنسبه لتصوير الفيديوهات، الموبايل السامسونج A71 بيقدر يصور
بدقة 4K بالكاميرا الخلفية والأمامية. لكن التثبيت يعني مش شغال على جودة ال 4K في الكاميرات. فأنا أنصحك إن أنت لو أنت يعني مش مثبت الكاميرا كويس، فأنت ما تستخدمش جودة ال 4K. بالنسبة للسيلفي طبعا الأداء بتاعه أحسن من المتوقع، بس يعني هو يمكن عشان الثقب اكبر. الصور ممتازه الصبح والاتش دي ار ومعالجه الصوره والوانها ممتازه جدا. حتى في الاضاءه اللي هي المعتدله الاداء يعتمد عليه، والتفاصيل بتبقى حلوه جدا يعني. بالنسبه لسعر الموبايل طبعا النهارده يعني بحوالي 5999 جنيه حالا على سوق. انا لسه جايب السعر دلوقتي. بالنسبه للنسخه الموجوده اللي هي ال 128 جيجا داخلي ذاكره داخليه مع 8 جيجا رامات، وبينفع طبعا تركب كارت ميموري وشريحتين اتصال مع بعض في نفس الوقت. طبعا دي حاجه ممتازه وميزه كبيره جدا في الموبايل الاي 71. الرأي الأخير بالنسبة للسامسونج جالاكسي اي 71 بالسعر اللي أنا قلت عليه دوت هتبقى معاك جهاز محترم بيديك شاشة كاملة جامدة جدا بثقب سيلفي طبعا من نوع سوبر أموليد، واللي مش هتلاقيها غير في السامسونج. وطبعا الأداء كويس جدا مش وحش، لكنه مش الأفضل وسط المنافسين. الكاميرا الخلفية ممتازة في تصوير الصور وبتنافس بقوة يعني. البطارية طبعا والشحن سريع جدا وكويسين جدا. اللي بس ممكن ما يعجبكش في الاي 71 طبعا هو السيلفي بالليل مش قوي يعني التصوير بتاعهم بالليل مش قد كده. لكن وطبعا معانا كمان الحاجه اللي ممكن ما تعجبكش اللي هي عوامل الامان اللي هي البصمه والفيس انلوك. ما بيعتمدش عليهم بشكل كبير قوي يعني، ممكن تلاقيهم بطاء شويه. ممكن انت تحسهم ان هم بطاء يعني. الخامات طبعا اللي احنا اتكلمنا عليها انها من البلاستيك، وفي طبعا منافسين قدموا خامات زجاج طبعا. كان هيبقى اتقل شويه يعني. هو بالتالي لو عمل الموبايل ده زجاج كان هيبقى اتقل من كده شويه. كده انا قلت كل حاجه تقريبا عن الجهاز بشكل يعني حاولت ان هو يكون سريع، لكن انت طبعا هيبقى انت الراي ليك في الاخر ان انت هتقدر تحدد اذا كنت هتشتري الجهاز ده في 2021 او لا. وطبعا هنتظر تعليقاتكم اذا كان رايكم في الجهاز او يعني المراجعه عجبتكم ولا لا. فيا ريت لو في لايك واشتراك في القناه لو اول مره تشوفنا. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.